أنا عندي رأي ثاني. يعني الواحد إذا مات ناقص عمر راح يتغير شيء؟ لا طبعا. هذا ما راح يتغير شيء. تفضل تفضل قدامك. رجعت جميل لي جوا. تعشي هنا وياي. صح. حمودي مرحبا. هلا عمو. جدو بالبيت؟ ايه يا عمو تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك اليوم باللطيف؟ يا أهلا وسهلا. ليش ما جبت الحجية وياك؟ ما جبت الحجية وياي لأنه عندي موضوع خاص جدا وياك وما أريد الحجية تطلع على تفاصيله. خير إن شاء الله. أخ حمودي واطلع جدو برا. زين جدا. تفضل استريح. أبو اللطيف، قبل يوم شفت واحد مو من منطقتنا يتردد عليك، ووراها صاروا 2 يجوك للبيت، وراها بيوم لو يومين انخطف ابن أم جميل. من هم هذول؟ أنت تتحقق وياي حتى تتهمني باختطاف ابن أم جميل؟ لا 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 لا، أنا لا جاي أحقق وياك ولا من حقي أتدخل بالضيوف اللي يجوك، لكن ذول 2 اللي كانوا يحجون وياك بصراحة بصراحة قلبي مرتاح لهم، يعني شكلهم ما يطمن. أني أحكي وياك هذا الحكي من حرصي وخوفي عليك أبو لطيف، أنت جاري وعزيز علي. الله يخلي لك الحجية، أشرك وليدي، والله أنتوا هم نعمة جار. بس أنت تريد تعرف دول ليش إجوا علي وما مروا على بيتكم؟ أريد أعرف منين هم ومن هم. ابني، هذول وكالة دولية يدورون على عوائل فقيرة واللي عندهم جهال دايحين تاركين المدارس ودايحين يدوروا الخرق والتنك والزبالة ويبيعوها بالسوق. دا شوف ياخذون هذول يحطوهم مدارس، يعطوهم أكل وشرب وملابس وفلوس، فأنتوا ما عندكم جهال ما مروا عليكم. يجوز أبو لطيف، بس أنت ما عرفت أساميهم. والله أني اللي على بالي اسم واحد، يمكن اسمه عمران، بس الثاني ما عرفت اسمه. عمران؟ سالم، هسه شو راح نسوي؟ شيله خليه بالجنطة مال سيارته. شمره هنا على الطريق. واخذه وحدي؟ لا، أنا راح ألحقك بسيارتي. يلا قوم. ألو؟ هلا وليد؟ هلا وعيني، هلا وردة، شلونك؟ الله يسلمك، أنا يم مشتاق. نفس الشعور، اي نفس الشعور. اي انت تقدر باكر تمر علي الصبح حتى تشوف صورتك الحلوة اللي اخذت لك اياها، طلعت لك صورة تجنن. لا لا لا، مر علي الاستديو هيك الساعة 10 10 ونص. ايه صار مو بعيني، انت تدلل استاذ. انت خو تندل الاستوديو مالتي، نفس العنوان اللي انطيتك اياه، بس لا تنسى الموضوع اللي قلت لك عليه. شلون؟ لا على بختك وداعتك ما ناسيه. لا لا على بالي على بالي. ايه ادري تسلم تسلم، انت قدها وقدود.
اي اعتمد عليك، لا تنساني. اوكي، تصبح على خير. ويا من كنت تخبر؟ هذا واحد صديقي. قل لي ايش وقت نسافر للشام؟ بعد يومين اذا اراد الله. بس اشوفك هواي تلحين على سفرة الشام. شنو، مشتاقة للبنان؟ تريد الصدق؟ اريد اخلص من هاي التهديدات اللي تجينا ليل نهار. يوم اشو انت معيشتنا برعب. غير من وراء هاي شغلاتك اللي باقين بها على اعصابنا. اوهو، هم رجعنا لنفس الموضوع. ليش المصيبة اللي بيها احنا شوية؟ انت ما ادري شلون تحكي، ولا عبالك التهديدات تخصك. ميزعت ونشف دمي، ايدي على قلبي من تطلع الى ان ترجع. شنو انت ما تخاف علي؟ مرحى موت من القهر. الو، اهلا عيني، شلونك يابا؟ اي الو، اهلا استاذ، اهلا، الله يحفظك، الله يديمك خيمه فوق روسنا. اي كتبتها ونزلتها بتوقيعك. بس شلون مقال استاذ؟ والله يتخبل. لا انت تعرفني شلون اعزف على الوتر الحساس، تأمرني امر. شكرا عامر، ولو تعبتك وياي. العفو استاذ، العفو. استاذ، هذا ابو شركه الالبان ده ينشر اعلاناته بكل الجرايد ما عدا جريدتنا. ادري عبالك اكو ثار بيننا وبينه. شو نسوي له؟ هو حر، وين ما ينزل اعلاناته خليه ينزلها. اي صحيح مثل ما تفضلت. بالمناسبه استاذ، ترى محمود اكثر من مره اتصلت بيه وما قبل يرجع للجريده. تعرف ايش قال لي؟ قال لي جريدتكم وجودها من عدم وجودها نفس الشيء. شوف شلون ناكر للجميل. هسه خلينا بالمهم. قل لي، شفت اللي قال البارحه؟ طبعا استاذ، شلون ما اشوفه؟ كنت منور الشاشه. والله انا ما اعرف شو اقول لك استاذ، تخبل. يعني لو شايفني بالبيت انا والاطفال شلون مقابلين التلفزيون ونتابع صوتك وصورتك، هذا ابني الصغير تصور يروح للتلفزيون يبوسه، قمنا نهتف باسمك. استاذ، الدبلوماسيه، الوعي، عيني بارده عليك. تأمرني امر استاذ. الله يخليك، الله يخليك. مع السلامه، مع السلامه. تحياتنا للعائله استاذ. لو بس اعرف ليش مهتم برجعه محمود للجريده كان ارتاح قلبي. اي سالم، مروتك فدول عمرك حبيبي تسمعني. مو قلت لك ذولا للمخيم انفتحين باللبن؟ شلون؟ لا ما يصدقون اي واحد. اي من اي جهه ما يصدقوا، لا من وكاله الاغاثه ولا من جهه هذا الهلال الاحمر ما ادري شو اسمه. شلون؟ خويا لا منظمه حكوميه ولا غير حكوميه ما يصدقون. خويا شحاول فدول عمرك، شحاول مو انتوا جيتوا بنفسكم للمخيم او شفتوا شلون طردهم يا ابويا؟ ها؟ صدقني ما ترى مودعتك. مع السلامة، مع السلامة. يا جماعة، يا ام جليل، انا رايح بشغلة ما اتأخر. الله وياك. دير بالكم على الشغل وعلى المزبلة، لا تخلون واحد غريب يجي يمكم.
صالح اتصل بي رزاق ومتواعد انا وياه يم الجوازات. بكت الله مخلص هاي شغلتنا. يابا هذا صاحبك ما راح يسوي لنا كل شيء، هم راح يزحلقك مثل كل مره. وهاي تبقى كيفيتك انت عاد حتى ما تسافر. شوف سالم، اصعب شيء بشغلتنا من تريد تسافر وياك طفل او طفلين برا، الواحد ما يعبر الحدود الا ينسلق ابوه. شنو عبالك الشغله سهله؟ يابا لا تسوي علينا موضوع ايش قده وايش كبره، اعتبر هاي السفره الاخيره والجايه راح تصير من حصه ناصر. زين؟ هلا وعطيه، انت وين بالقهوه؟ يلا انا جايك ما راح اتاخر. لا انتظرني انا جايك. يلا مع السلامه. بما الله صالح. بإمان الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك استاذ؟ شلون صحتك؟ اهلا مشتاقين شخبارك؟ هلا عزيزي تفضل استريح دم عدوك بالريح. يا مرحبا زارتنا البركه، اهلا وسهلا. هلا بيك استاذ. شوف صبري، أنا ما أجبرك تنشر إعلاناتك عندنا. يا أخي وين من تنشرها انشرها، بس أنا أحب أخليك بالصورة. إحنا مهمتنا كصحافة لازم نكشف المستور للشارع العراقي، بمعنى أحب أكشف المستور المصدر المشبوه لمعملك. أي الحليب اللي تجيبه لمعملك أكشف المستور إله. تدري ليش؟ أنا أقول لك منين؟ ما تعرفه أنت، أنا أعرفه كل زين. أنت مصدرك بعض الدول الآسيوية اللي ما تطابق المواصفات فيها للحليب المواصفات العالمية، وغير صالح للاستهلاك البشري. أنا راح أقود حملة ضد هاي الجريمة اللي مصدرها معملك. سيد عامر راح أدز لك مدير العلاقات حتى ينسق وياكم وما يكون خاطرك إلا طيب. شكرا أستاذ. عود لا تنسى دزلنا شوي جبين وألبان. يلا مع السلامة. تحياتي للعائلة أستاذ صبري. عجبتك؟ عاشت ايدك بشرفي، عاشت ايدك. وايدك حبيبي وليد، انت تستاهل اكثر اصلا. بس ما قلت لي ايش سويت على الموضوع اللي وصيتك عليه؟ يا موضوع. اي ذكرت. شوف استاذ. لا تقول استاذ يا معود، صدق كذا شنو هالرسميات بيناتنا؟ سميني سعدي، خلينا سبورت يعني. والنعم منك استاذ. اخ سعدي اقصد. شوف سعدي، أنا سامع أكو بعض العوائل الفقيرة يبيعون أولادهم، يعني ما تعرف أنت كل واحد وظرفه، محتاجين فلوس هاي. فأنا نصيحتي لك تشوف عائلة من دول العوائل أو تشتري من عندهم طفل أحسن لك، حتى لا تضر روحك للرايح والجاي، ما إلك غير العوائل الفقيرة. زين أنا وين راح ألقى هاي العائلة الفقيرة وأطرح عليها موضوع حساس مثل هذا؟ الله يخليك، يعني إذا أنت تعرف دليني وايدي على كتفك، ما انسى لك اياها طول عمري. والله شو اقول لك، يعني اني سامع اكو ناس اختصاص يشتغلون بهذا المجال، يعني مال الاطفال. فاني اقول تشوفهم، بس ترى ذولا لازم تدهن لهم السير، يعني ياخذون من دفترين وانت صاعد. هاي بسيطة يا معود، صدق كذب، اكراميتك هم موجودة، انطيك ايش قد ما تريد. بس حبيبي وليد، انت المن تعرف؟ لا بصراحة أنا ما أعرف أي واحد، يعني ليش الكذب؟ اللي كذب يروح للنار مو؟ بس أنا سمعت من كنت أصلح سيارتي يم الفيتر يقولون أكو واحد اسمه عمران يشتغل بهيجي شغلة. إذا لقينا الحل وديني عليه الله يخليك. أستاذ رحمة والديك وأنا أوديك عليه، ليش؟ هو أنا أندله، بس الخاطرك ولعيونك أنا راح أسألك عليه وبعدين أعطيك خبر. زين؟ ألف رحمة على والديك، سو فضل ما أنسى طول عمري. الله يخليك حبيبي. استاذ فلوسهم بعدين ذا. لا فلوس شنو يا معود، بيناتنا فلوس، انت عزيز وغالي علينا. الله وياك. الف هلا.
ولو تأخرت عليك شوية. يابا احنا تعودنا على تأخيراتك، قابل هاي أول مرة؟ يابا دم سحبية واعتبرها آخر مرة. أبو سلام بروح أمك حامض العطية، بركة الله يهدأ. صعب. اسمع عطية، هاي $1000. شو $1000 سالم؟ عطية لا تصير طماع، اخذ $1000 واسكت. شبيه مقابل يبززن؟ بس سالم احنا اتفقنا على $2000 صح ولا لا؟ اصبر لي منات كم يوم، صالح باكر رايح للشام يصرف الصغار اللي عنده، واني وراها اعطيك ال1000 الباقيه. ليش كملت الجوازات؟ طبعا، بس ما اريد احد يعرف بهذا الموضوع، ولو ما انت مني وبيه ترى ما اقول لك هذا الشيء. طبعا سالم على بختك، يعني ترى احنا بمركب وحده لا تخاف، يعني اذا غرقت فانا اغرق وياك. مشكورة غاتي. ألف عافية. عطية اشرب الحامض مالتك، وأنا عندي شغلة راح أخلصها وأرجع. اي براحتك سالم. يلا. الله وياك. الله وياك يا غاتي. بس لو عندي موبايل، لو عندي تليفون سعدي حتى أخابره واعرف ايش سوى ما سوى ويا وليد. اكيد لو كان صاير شيء كان يجاني وبشرني. هم خلف الله عليه، الرجال مكلف نفسه ويريد يعرف وين صار ابني. الحمد لله الدنيا بعدها بخير، الحمد لله. عم جليل شو الموضوع؟ اشو صافنا؟ ها لا لا كل شي ماكو، بس راسي شوية يوجعني. دي تعاي ارتاحي هنا يم شوية، وبدنا وبشوفك الصور الحلوة اللي تخبل اللي اخذ لي اياها الاستاذ سعد الوردة البارحة. تعالي خوش جاية. لك هاي طياني. عم جليل تعاي ولك تعاي شوف الصور. تعاي صدق الله. لك هاي شنو؟ تجيب الكرسي تعاي شوفي لك شوفي صدق الله. شوفي بدعتي شوفي. الله ايش قد حلوات. هلا بس حلوات ولتي خبلن قولي جننن يهبلن. تشوفوا شوفي شلون طلعنا حلو. بحياتي ما ماخذيك صور. اقول وليد انت رح جبت الصور لاستاذ سعدي هو اللي جاب لك اياهن؟ لا هو شنو؟ انا رحت مريت على الاستوديو. الاستوديو مالته شلون استقبلني استقبال صدق الله. هيك تلقاني ملقى مو طبيعي يخبل. بس حرامات شلون انسان يخبل ما عنده حظ. شلون يعني؟ يعني الله ما رزقه بطفل. اقول وليد ليش ما تحكي ويا اصدقائك اللي تعرفهم يشوفوا له طفل؟ شلون يعني اصدقائي اللي يعرفهم ام جليل؟ شنو هذا الحكي الماسخ مالتك؟ شنو؟ اقول لك انت اكو احد قايل لك انا عندي اصدقاء يبيعون جهال؟ لا مو قصدي، انا مو قصدي. سمع قصدك ولا مو قصدك؟ هذا الحكي الماسخ ما اريد اسمعه. يلا قومي روح شوف شغلك. يلا قومي. هاش بيك؟ هو احنا ايش قلنا لك؟ تقومي يمي تريد تصادقني؟ قاعده يمي. يلا ولي. هاي جوازات الصغار، باكر من الصبح تاخذهم وتروح السوري. هسه تريد ناخذ الجهال وياي بهاي الملابس الوسخه؟ جبت لهم هدوم وياي موجوده بالسياره، باكر قبل ما تطلعون راح نبدل لهم. بعد عندك شيء ثاني؟ اي بعد عندي شيء. اللهم طولك يا روح. شنو؟ اخذ حصتي من الفلوس نص بالنص، وانت وناصر تتقاسمون الباقي. وليش يعني ما تقسم الفلوس على 3؟ يابا ما دامك شاطر هيجي تعال خذ الجهال وانا اقبل بالربع. يلا موافقين. بعد عندك شيء؟ يابا انا ما مرتاح لهذا الدكتور الاجنبي اللي راح ياخذون الجهال. صالح اذا انت هيك قلبك رهيب ليش تشتغل ويانا؟ فهمنا صالح،
ايش تعرف عن هذا الدكتور؟ فهمنا الشيء اللي احنا بنعرفه، قول لنا اياه. شنو قابل نقاشين على الشغله؟ هذا الدكتور الاجنبي يفسخ الجهال تفسيخ ويبيعهم بذيك الحسبه. هذا اللي تقوله كله كذب بكذب. انت شفت بعينك هذا الدكتور يفسخ الجهال؟ اسمع صالح، مو كل شيء اللي تسمعه هو صحيح. يعني بعقلك واحد اجنبي شو يسوي بذي المحله ها؟ جديد الولد سخنان حرارته مثل النار. عسى يموت ويخلص من عندنا اثنيناتنا. شو لزومه هالحكي؟ ليش معصب انت؟ اذا انت 24 ساعه ملتهيت لي بالحفلات والقبولات وتارك الطفل هذا وسد عليه الباب، شلون ما يتمرض؟ ليش حبيبي انا بشو مقصره معه؟ ولد مرض مثل كل الاولاد ما بيمرضوا. بعدين اذا كثير حاسس بتأنيب الضمير خذه لعند عطيه خليه يرجعه لعند اهله وخلصنا. يعني هيك بكل بساطه؟ لكن شو بدك يعني ساوي لك؟ اذا انت ما بتجيب اولاد انا شو اعمل لك؟ انا لولاك كان عندي كومة اولاد. بتشوف ماني لميتك من الشوارع وسويتش خاتون تعايريني وتطاولين علي؟ لك انت واحد ما بتسمع غير صوت حالك. انا مزبوط كنت اشتغل عامله بكافي شوب بس كنت عايشه بشرفي، وهذا الشيء مو معناته انك لميتني من الشارع. انا رايحه قلت لك الولد ابقى ربيه انت، لا تنسى تجيب له وحده من تبعك. انا اسمعيني خليني اتفاهم. اوقف خليني اتفاهم. بعد ولد فين انت وياه؟ قوم قوم. ايش بيك ولد؟ اكل انت وياه يلا. ايش بيك ما تاكل؟ بس عمو انا ما احب اللبن. ما احب اللبن على كيفك لانه دخل يلا. بس عمو والله انا ما احب اللبن، والله ما احب اللبن. اقول لك اكل لا اعجبك راسي على ضوء عيونك. صالح اكل لبن لا اقوم اكسر راسك كسر. ما اريد لبن، ما اريد لبن، ما اريد لبن. كلب حقير قوم اكل اللبن يلا. ما احب اللبن، ما احب اللبن، اسود اريد امي. صباح الخير جاسم، مرحبا. جبت الجرايد سعدي؟ هاي هي الجرايد اليوم. عافية عليك واشكرك. اي انت تدللين وتأمرين مساعدي. ما يمر عليك ظالم. اقول لك يمه سعدي. تفضلي يوم. تسلم. ذكرني يمه. من نروح للشام ناخذ ويانا عنبه او طرشي، هي بنفسها طلبتها يمكن تتوحم. ان شاء الله اي شيء تريده احنا بالخدمه، ناخذ لها عنبه، ناخذ لها طرشي مدبس، واي شيء تريده احنا بخدمتها. انت بس اشري باصبعك الصغير ومساعدي، ما تلقيني الا قدام الشباك لباك عندك بين ايديك. الله يخليك شمعه فوق راسنا ويحفظك النبي. الله يحفظك شلون. واذا ترجينا خابرها وشوف اخاف محتاجه اشياء غير هاي الاشياء اللي قالت عليها. لا ابني أنا حكيت وياها بالتليفون، قالت لي أنا ما محتاجة غير عنبة وطرش ولو كل شيء موجود بالشام، بس قالت أنا أريدكم تجيبوه من بغداد. زين بطريقنا هم ناخذ صوغه الفراش ورانيا، تمام لو لا؟ اي طبعا، خمو نروح وايدنا فارغة، الأصول أصول ابني.
دير بالك على نفسك. ولا يهمك ناصر. راح اشتاق لك صلوحي. وانا هم راح اشتاق لك. صالح، شنو؟ جوازات الصغار وياك؟ اي وياي. يلا جيبهم وتعال حتى اوصلكم المكتب السفريات. يلا. السلامة. لا تنسى بتوصل خابرنا. ان شاء الله. دير بالك على الجهاد. يلا وياك. الله وياك. يا ساتر يا رب يسترنا، ارحمنا برحمتك يا الله. خير يوم شكو. تعال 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 اقرا. واحد قاتل ذاب لي بصندوق السيارة. سمعني. يقول لك عثرت الشرطة على أحد المغدورين مقتولا في حوض سيارته، وقد أصيب بعدة إطلاقات نارية في أماكن متفرقة من جسمه ومن مكان قريب. وقد تعرفت الشرطة على اسم المغدور من خلال هويته الشخصية. اسمه عمران سلمان. ليش وقفت؟ كمل. اخذي انت كملي قراءة الخبر يوم عن يوم. زين انا اتوكل اروح وعود اريد اخذ الجريدة وياي. لا يوم اخذ جريدة بطريقك، هاي ما تداري تقراها. زين صار سالم، ما قلت لي شو اخبار عمران؟ والله ما ادري يعني. انت تعرف كل زين انه عمران مو صديقي. مو صديقك، بس بهاليومين المضن اتصالاتكم زادت شوي مو هيك؟ هي يعني هو عمران كان يتصل بي على مود الشغل واقترح علي انه يكون شريكنا، ويعني انا رفضت الموضوع. هسه ايش علينا صالح؟ خلينا نحل موضوع الشباب اللي ورا وبعدين نحكي بموضوع عمران. هذا الموضوع انا حله وداعتك انا حله سالم. الو، اهلا يا حلو، شلونك تاج راسي؟ عمري مشتاق لك. داعي شلونك سعدي؟ حبيبي انت. ها؟ شغله مهمه؟ عيوني لك. لا اجيك للاستوديو، مسافه الطريق وانا يمك. الله معك الله معك. أم جليل، ايش بيش صافنة؟ صافنة بهاي الدنيا اللي تلعب بينا لعب. ايه هاي قسمتنا خيا، شو نسوي؟ قسمة ما بيها عدالة، مثل ما قال أستاذ سعدي، الغلط فارض نفسه بكل مكان. قومي خيا، قومي خلنا نشتغل. قولي يا الله. يا الله. الو، مرحبا، اهلا ابو نجم، الله يخليك، بلكي تجينا على الاستوديو ان شاء الله. يلا حبيبي بسرعه، الله يخليك، مع السلامه مع السلامه.
اخذ ابني، هو اللي حرق قلبي، هو. ليش ربي ليش؟ ليش؟ حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. على كيفك على كيفك، بس شوفي تأكدي من عنده، تأكدي زين. شلون انسى شكله؟ شلون؟ هو ما انسى شكله، هو. السعادة تخربطت علي الشغلة وانقطع الخيط اللي يوصلني إله. يعني شلون هسه؟ ما راح اشوف ابن اخويا، ما راح اشوفه. نص صوتك ام جليل، نص صوتك. ان شاء الله يرجع ابنك وتشوفيه، بس خلينا نفكر بعقل، ايش راح نقدر نسوي؟ اخويا فدوى اروح لك، عمران انقتل وبعد ماكو اخبار عن ابني. انا احس هسه من صدق انكسر ظهري، انكسر. قل لي شلون اسوي؟ شو اسوي؟ وين اروح؟ خلي عينك بعين الله، والله سبحانه وتعالى ما ينسى عباده. حاشا لله، حاشا لله، واستغفر الله رب، استغفر الله. اخويا فدوى اروح لك، هسه ايش راح نسوي احنا؟ بس اريدك تعطيني كم يوم حتى افكر براحتي، حتى نشوف الحل. واعتبريني من اليوم ما دام اني عايش ان شاء الله اكون شريك وياك بالهم اللي انت بيه. الله يخليك اخويا، الله يخليك ويوفقك يا ربي. زين عيني، أنت تسمحي لي لازم أرجع للاستوديو، وديري بالك على نفسك. الله وياك. في أمان الله. مع السلامة أخويا، مع السلامة. ربي الفدوى أروح لك. اقول ام جليل، ها خيه. هذا المصور ايش راد منك؟ لا عود لاقي لي شغله اشتغل بيها، دا يحكي وياي عليها. يا شغلتي ايش؟ الو، اهلا استاذ سعدي. سعد شنو الموضوع؟ لا يم المحل معزل. ليش انت وين؟ دقيت عليك كل شويه. اي موبايلك مغلق. شلون؟ يلا فدوى عينك، انا بانتظارك. يم المحل. طريق السلامه حبيبي، الله معك عيوني. اسمع ولك صالح، السوايل اللي سويتها راح تدفع ثمنها غالي. اسمع سالم، لا تقوم تغلط وتحدد. سالم لو ما زادوا الملح بيناتنا كان لازم الزبانه برد الشرطه. سالم قلت لك لا تقوم تغلط وتحدد. انا هسه بالشام، واللي يطلع بيدك سويه برجلك. ولك كلب، من كثرة فلوسك صح ضميرك؟ لك اسمع، لو مو تصير بسوريا، لو تصير بالقمر اجيبك، انا لك. سالم، ايش بيه صالح؟ سلامتك ما بي شيء. استاذ صالح رجع الجهال لاهلهم. بعد شو تريد؟ اخاف يبلغ علينا الشرطه. ما يبلغ، انا لك صالح. سالم عفنا من تهديداتك هسه، قل لي ايش راح نسوي؟ ما راح نسوي شيء، راح نبقى هنا. صالح انهزم راح، هو ما راح يقدر يسوي شيء. يعني هيك انت واثق منه؟ اذا كنت واثق او ما واثق، ما عندي اي حل. لا اكو حل، نغير هذا المكان. خلينا منا للعصر هنا، وراها اكو 1000 حل. يباه هيك بكل بساطه يعني؟ اسمعوا لك، هي موته لو موتين. الله يرحمه، الله يرحمه. يعني استاذ الكذب عيب وحرام. انا بصراحه هذا الرجال لا اعرفه ولا يعرفني. بس انا اللي اعرفه انت تعرفه وعندك علاقه بيه.
استاذ رحمن والديك شنو هذا الحكي منك انت؟ شنو صدق كذب؟ تريد تورطني بهاي الجريمه؟ منو قال لك انا اعرف؟ انا اساسا بحياتي كلها ما شايفه، شو لك بهالشغله هاي سعدي؟ انت ليش خايف ومرعوب؟ يعني شلون تريدني ما اخاف؟ مو هذا الحكي مالك اذا وصل للشرطه يجرجروني وبالقتل والتعذيب يمكن حتى اعترف على شغله انا ما مسويها. اهدى شويه. وليد، اللي يسمعك ويشوفك يقول عندك علاقه بعمران وتعرفه. مثل ما قلت لك، لا اعرفه ولا يعرفني ولا حتى يقرب لي. اي مثل ما اني سمعت عمران يتاجر بالاطفال. وانا ياهم مال تبي، يتاجر ما يتاجر انشا علي استاذ رحمه والديك. انا رجال فقير وعلى باب الله عندي هالبيكا باي افتر بيها بالزباين ومعيش ل 100 عائله برقبتي اني. رحمه والديك لا تجرجرني وتورطني بقتل عمران. رحمه لابويك وفي الموضوع. ابني انت منو متهمك بقتل عمران؟ كل ما هنالك انا سالتك سؤال واحد، انت تعرفه لو لا؟ وانا قلت لك لا اعرفه ولا يعرفني ولا شايف خلقته بحياتي ولا حتى سامع باسمه. خلاص انتهينا. اجيب لك شاي. لا رحم الله والديك، انا اروح على شغلي، يعني عندي شغل هوايه. نشفت ريقي في شو يفيد الشاي بعد ما يفيد في مال. دقه شويه خل شوف اجيب لك. الو. هلا محمود. هلا حبيبي. بلكي تجيني الاستوديو. اي عندي اخبار الك لا على البال ولا على الخاطر. يلا حبيبي انا انتظرك. مع السلامه. سترك يا رب يا الله. الو. هلا عيني لبنى. هلا بيك. هلا حبيبتي. اي باكر من الصبح طالعين للشام حبيبتي. اشترينا الطرشي اي والعنبه. رايده شي بعد؟ اي عيني. عيالك شلونهم؟ سلمي لي عليهم. يوصل. اي حبيبتي مع السلامه.